يا عم مسعد لو سمحت بعد اذنك، عاوزين نعمل شجره مانجا حلوه زي دي كده، ناكل منها حتى يا راجل 5 6 حبات في الموسم. صعبه دي يا عم مسعد؟ والله يا عم دي سهله جدا، تعالى وانا اقول لك تعملها ازاي. تعال وراي. بسم الله الرحمن الرحيم. اعزائي المتابعين، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. طبعا لا يحلى الكلام الا بذكر المصطفى عليه افضل الصلاه والسلام. طبعا انتوا عرفتوا من المقدمه موضوع الحلقه، ان احنا ان شاء الله باذن الله ازاي نزرع شجره مانجا. واسهل حاجه على فكره ان احنا نزرع المانجا دي. ناس كتير تقول لي يا عم مصعب بنفشل فيها، يا عم دي سهله. انا اقول لك على تركات بسيطه كده عشان تنجح معاك فيها، وحاجات سهله بسيطه جدا. انت مثلا اكيد جبت مانجا، جبت كيلو مانجا، 2 كيلو مانجا، عصرتهم، كلتهم، ايا كان، مش بيطلع منها بذره حلوه زي دي كده؟ اوعى ترميها، دي كان ده ممكن نزرع، يعني دي نزرعها وتطلع شجرتين مش شجره واحده. طب نزرعها ازاي يا عم مسعد؟ انت اول ما تاكلها على طول ممكن تجيب شويه ميه وتقوم حاططهم فيها كده، يعني بعد ما عصرنا المانجا جبنا البذر وحطيناه كده، قاعد قد ايه يا عم مسعد كده؟ 3 ايام. وبعد كده هقوم جايب اي مقص نضيف كده، يعني مش مهم مقص عقل، يعني اي مقص، واقوم قاصصها. بصوا يا جماعه من الطرف ده كده اهو، هتقص معايا سهل يعني اهو. تبص بس الحته دي، افتح فتحه كده، وبعد ما افتح الفتحه الصغننه دي هتجيب اي سكينه واي اله حتى، وبصوا بقى بالراحه كده، بالراحه اهو. بصوا امشوا فيها بالراحه كده اهو، كده كده، وما تخافش اهو. وتقوم خلاص فتحت ايه، تقوم ماسكها كده، تفتح معاك سهله خالص خالص، ويقوم طالع الجنين من جوه. بصوا بقى بالصلاه على النبي، بصوا الجنين طلع اهو. وبعد كده يا عم مسعد تقوم شايل كل اللي عليه ده، تقشر بقى ده ايه اهم حاجه، تقشر القشره دي وبالراحه كده، هي تتشال معاك وما تخافش ما تقلقش. طب لو جرحت يا عم مسعد؟ يا عم والله ما تقلق، حتى لو جرحت ما تقلقش، يعني هتطلع وهوريك دلوقتي وهتجدر وهتبقى زي الفل. بصوا بقى يا جماعه دي، انا وانا بطلعها اتكسرت مني كده، فقلت والله العظيم لا اجربها، هل لو اتقطعت مش هتطلع؟ لقيتها بسم الله ما شاء الله. بصوا يا جماعه جدرت من تحت ايه، وطلعت كمان بصوا المجموع الخضري ده، والورقتين اهم وورقتين اهم، يا ريت يبقوا واضحين يعني، لان احنا طبعا المغرب اذن علينا واحنا هنا. بس يعني المقصود ايه؟ انه انت بتطلعها ما تخافش، يعني انت ما بتعملش عمليه جراحيه لبني ادمين، يعني اتكل على الله وسمي الله كده وطلعها، وان شاء الله باذن الله حتى لو اتخدشت منك ما تقلقش، هتبقى 100 100. بس طبعا الافضل ما تخدشش، اكيد دي لما هتطلع طبعا جنين مشوه، مش زي يعني جنين سليم، اكيد طبعا السليم افضل. اهو انا طلعت الجنين اهو اهو. طب بعد كده يا عم مسعد نعمل كمان واحده عشان نشوف اهو، اهي بذره اهي، هنقطع من هنا كده يا جماعه، من البوس كده اهي، وبعد كده باي اله حاده صغننه كده اهو. بصوا بدا اهي، سنه سنه كده اهي، سنه سنه كده، فتحت كده همسكها بقى كده، طالما هي محطوطه في الميه حوالي 3 4 ايام هتعملها كده يا باشا، هتتفتح معاك بكل سهوله اهو اهو. فتحت اهي، وادي بالصلاه على النبي الجنين بتاعها اهو. اول ما نطلع الجنين ده، هي مجدره من جوه ايه، بالصلاه على النبي يعني. بصوا هي بصوا يا جماعه انا مطلعها من جوه سبحان الله، يعني هي لوحدها ايه مجدره، يعني منبكه سبحان الله. اي مع انها طالعه اهي لسه اهو. نطلع كمان واحده دي بقى لها في الميه يا جماعه والله 3 ايام او 4 ايام اهو. فتحناها كده وبنراها كده يا باشا اهو، ونقوم فاتحينها كده وما تخافش يعني اهو. طلعناها سبحان الله، دي اللي منبته كده. أول مرة أفتح منجاه يا جماعة ألاقيها منبتة من جوه. دي بقى ممكن إيه؟ كانت دي فيها ثقب، دخل فيها مية ورطوبة، قامت عاملاها كده، نبتتها كده.
اهو اقوم بقى شايل الجنين ده اهو كده، اشيل بقى القشره دي، اهم حاجه القشره دي، عشان القشره دي مؤذيه هتخليها تعفن. اسرع حاجه ممكن تعفن مننا فعلا الجنين بتاع المانجا ده. طب انت عملت كده يا عم مسعد، بعد كده هتعمل ايه؟ هقوم جايب يا عم اي مناديل ورقيه بتاعت المضمغ دي، بس قبل بقى ما الفها هقوم جايب حته صباره زي دي كده، واهو واقوم عاملها كده، افتح بس كده من الجنب كده، واقوم فاتحها كده بالراحه كده اهو يا باشا، واقوم واخد الجل ده خدنا الجل ده، اقوم بقى جايب اي منديل ورق من بتاع المطبخ ده اهو، واقوم عامله كده، واقوم جايب يا باشا الجل اللي انا عملته ده حته منه كده، واقوم حاططها هنا تمام يا باشا، واقوم جايب ده ايه بلاش دي، دي مجدره جاهزه، اقوم جايب الجنين اللي انا طلعته واقوم حاطه كده، واقوم لففها كده اهو، نلفهم كده اهو، واقوم جايب الجنين اهو، واقوم حاطه كده في جل الالوفيرا، واقوم لفه كده هنا. طبعا دي عشان مطلعه كده فانا هسيبها بره كده، اهي يا باشا التالتة، اقوم جايبها كده اهو، واقوم حاطط على جيب الورقه اهو، ورقه المناديل، واقوم حاطط عليها شويه جل الوفيرا كده يا دوبك بس كده اهو، طلع اهو، واقوم جايبها كده واقوم حاططها منين بقى؟ بصوا من بطنها دي، يعني ايه من الحته المحدبه دي اهي من تحت كده اهو، واقوم لففها كده. بعد ما تلفها كده يا عم مسعد هتعمل ايه؟ هتقوم جايب اي علبه صغننه زي دي كده حلوه، وتقوم فاتحها كده من اللي بتتقفل، او بتاعه المطبخ دي، علبه زي دي بتاعه المطبخ يعني حتى لو قديمه، واقوم حاطط دول كده رصصهم كده اهو. وبعد كده يا عم مسعد هتقوم جايب البخاخه الحلوه وتقوم بخيخهم بخة كده، مكترش يعني، وتقوم قافلها كده يا باشا، وتحطها بقى على الرخامة بتاعت المطبخ، تحطها مثلا في الانتريه، تحطها على ترابيزة، تحطها في حتة مظللة كده وخلاص، تركنها كده، وكل يوم الصبح أول ما تصحى تقوم مصبح عليها كده برشة، ننسم بس، مية كتير غلط هتعفن. طب بعد كده يا عم مسعد بعد 10 ايام يا باشا هتفتح عليها اهو، بصوا دول يا جماعه انا عاملهم من 10 ايام بالصلاه على النبي اهي، بصوا بقى نشيل الورق اللي عليها كده اهو، بصوا بقى بالصلاه على النبي عملت ايه، بسم الله ما شاء الله، يعني بالراحه كده اقوم شايل المناديل اللي عليها بالراحه بالعقل يعني بالعقل، بصوا بقى ربت جذور اهي وطلعت ايه بقى. طبعا بصوا يا جماعه اي منجايه هتطلع شجرتين، لان المنجايه دي فلقتين كل فلقه منهم هتطلع شجره اهو، واحده مثلا زي دي، بصوا دي بقى اللي بالصلاه على النبي اهو، ونقوم شايلين بقى من عليها كده
بصوا بقى دي الصلاة على النبي ايه بقى. بصوا يا جماعه الجذور اهو، ودي طلعت ايه بقى اهو، طلعت اول ورقتين اهم اهو، اقوم واخدها بقى عامل فيها ايه، اقوم جايب تربه زي دي بكمص على رمل او رمل بس رمل مغسول شال املاح، وهي عموما يعني بتحمل الاملاح بس نغسله، واقوم رشش كده ما غرقش بقى ميه عشان هي ما بتحبش الميه كتير. هي بقى في الاول يا جماعه مش محتاجه ميه، هي محتاجه رطوبه بس، رطوبه لان هي بتتغذى على يعني كل النبات اللي طلع، المجموع الجذري، المجموع الجذري ده، وكمان المجموع الخضر اللي هيطلع هيتغذى على دي، على الجنين ده، على الحبايه دي. طب بعد كده يا عم مسعد نقوم عاملين كده بالراحه، وما تغرزهاش كلها بقى يا باشا، امال يا عم مسعد، تقوم حاططها كده يعني، خل البطن التجويف ده لفوق والحته المكببه دي الدايره دي لتحت. طب وانا لو عملتها كده يا عم مسعد، ولا لو عملتها كده مش هتطلع، هتطلع والنبي لو عملتها حتى كده هتطلع برضه، اي اتجاه هتطلع، بس الافضل طبعا نحطها كده عشان دي العدله بتاعتها، الجذور هتنزل لتحت والورقه دي هتطلع لفوق، وبعد كده ما نغرزهاش يا جماعه كلها باكملها غلط، انا امسكها كده واخلي بس ايه تلتينها تحت والتلت ده فوق بس، واقوم عاملها كده، وبعد كده رشه بس، رشه خفيفه زي دي كده بس، ده كده عسل، ونقوم مدخلينها في الحضان الحلوه دي بس كده. طب استنى يا عم مسعد بقى، ما عنديش انا حضانه يا عم ولا تقلق، ايه يعني ده الحضان ده لسه عاملها، يعني طول عمرنا يعني بنزعل في الحضانات اهو يا عم، شادي واحده طلعناها اهو، هنقوم حاطينها كده اهو، ونقوم عاملين عليها كده، وبعد كده يا باشا تقوم عاملها كده. طب بعد كده يا عم مسعد هات يا عم اي كيس وغطيها، بلاش كيس، هات ازازه حلوه زي دي، اي ازازه مثلجات شفافه اهو، ونقوم فاتحينها من تحت كده، قصينها يا باشا من تحت كده اهو، بس وتقوم يا باشا حاططها كده مغطي بيها كده اهو، دي بس نجيب دي كده اهو واغطي بيها كده، وتبقى زي الفل اهو، سيبها كده، وبعد كده كل يوم او كل يوم ويوم، وتقوم مديها رشه كده يعني، كل ما تلاقي ايه يعني التربه جفت شويه اديها كمان رشه، وما تقلقش بس ما تغرقش ميه لان الميه دي هتعفنها. طب بعد كده يا عم مسعد اهو احنا هنشيلها كده في حته ايه بقى، تركنها في مكان مظلل يعني اهو، مكان يعني ما بتروحلوش شمس مباشر، سيبها كده لغايه لما تبقى كده، بعد شهر كده يا باشا هتلاقيها بقى ايه مطلعه اتنين كده، طلعت اتنين كده. طب اول ما تبقى حلوه كده بعد شهر يا عم مسعد نقلها، اوعى هتنقلها يا باشا هتموت منها، ده بقى اللي احنا بنقع فيه. طب دي نعمل فيها ايه يا عم مسعد؟ دي يا باشا تسيبها كده وتخليها لغايه مثلا شهر اتنين اول ثلاثه، وتقوم نقلها في حاجه اكبر. طب يا عم مسعد يا دي هتطلع مانجا؟ هتطلع مانجا بس مش نفس النوع اللي انت زرعته، هي هتطلع مانجا بلدي كده اللي هي الصغيره الحادقه دي. طيب هي دي عشان بقى تنتج نوع انا بحبه، هتيجي يا باشا بعد كده بعد اول سنه وتقوم نعمل لها حاجه بقى اسمها تطعيم، تجيب اي فر من شجره مانجا انت عارفها، اي نوع انت بتحبه، وبعد كده تقوم طعمها وتبقى زي الفل، وتنتج في نفس السنه الطعمه، تنتج في نفس السنه او بعدها بسنه تلاش يعني، بس اهم حاجه بقى مانجا يا جماعه عاوزه تربه خفيفه، خفيفه جدا يعني بتمس او بتمس على رمل او رمل بس، ومش عاوزه ميه كتير يعني، انت يا دوبك كل يوم ايه تنسمها كده، ده طبعا وهي كده وهي بذره كده ننسمها بس، ننسم وبعد ما تكبر بقى كده او بعد كده بشويه يعني مثلا على اول عشرة كده، ونقوم بقى معرضينها للشمس المباشره، لان طبعا الشمس بتاعت الخريف شمس حنينه، هتلاقيها بقى فارت معاك
وادت مجموع خضري بسرعه، وما نسميتش يا جماعه خالص خالص الا في شهر واحد. تيجي في شهر واحد ومديها شويه سمات بلدي صغيرين كده، غير كده لا. بس زي ما قلنا اهم حاجه، اهم حاجه التربه اللي انا احطها فيها من البدايه تربه خفيفه، بيتموس على رمل او رمل بس او بيتموس بس، بس لو رمل يبقى مغسول. واهم حاجه نحافظ على الميه يا جماعه، ما نديهاش ميه كتير، هي ما بتحبش الميه كتير، يا دوبك تنسم كده. واحنا بقى داخلين يعني الجو بدا ايه يعني لحد ما يتعدل معانا. بس ودي يا جماعه كل القضيه، يعني اسهل حاجه في الدنيا ان انت تزرع المانجا دي. وطبعا في النهايه لو لقيت افاده ولا حاجه، اول حاجه ما تنساش بالدعاء، ويا ريت طبعا بقى يعني لايك وشير، وعاوزكم كده ايه يعني في ظهر عمكم مسعد، ومساءكم زي الفل، وكل سنه وانتم طيبين. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.